عليكم ورحمة الله وبركاته. لاباس عليكم؟ أمور بخير هانيين. اليوم إن شاء الله بمناسبة عيد الأضحى إن شاء الله بحول الله نقدم لكم غريبة باللوز. لحقاش غنديرو إن شاء الله اليوم لاباط مختلفة على كاغوزا. كنا كنديرو عجينة وحدة كنخرجو لنا كاغوزا الغريبة بزاف ديال الحلوى ديال اللوز. اليوم إن شاء الله العجينة غنديروها مختلفة على الحلويات السابقة إن شاء الله بحول الله. غنحتاجو 500 غرام ديال اللوز، هنا 250 غرام ديال سنيدة، 2 بيضات، خمارة، الساشيه ديال الفاني، الساشيه ديال الخمارة. الساشيه ديال الخمارة نحتاجوها نص فيها ان شاء الله بحول الله. 130 غرام ديال الزبده، هنا 150 غرام ديال سنيدة، عندنا هنا مسكه حره مع شويه ديال السكر كلاصي طحناها، عندنا معلقه كبيره ديال العسل، غنحتاجو شويه ديال الملحه، هنا 350 غرام ديال الدقيق من النوع الممتاز، هنا ربع كاس ديال المزهر، هنا معلقه كبيره ديال الزبده. اول شيء ان شاء الله بحول الله غندوزو غنطحنو اللوز ديالنا مع السكر. شو حتى الغزال بعد ما طحنا اللوز ديالنا مع سنيده، دابا غنديرو السلوفان وغندوزو ان شاء الله العجينه. اللوز سبقنا وريناكم كي كيدير يتقشر نقى، كنخليو الماء حتى كيسخن مزيان، كنلوحو اللوز واحد 4 ديال الدقائق صافي، وكنحيدوه نبداو كنقشروه. دابا نخليو اللوز هنايا. دابا غندوزو العجينه ان شاء الله بحول الله. غنرسو 2 بيضات هادو مايا، نلوحو عليهم داك 150 غرام ديال سنيده، غنخلطو مزيان. بعد ما خلطنا البيض والسنيده ديالنا مزيان، دابا غندوزو نحكم عليهم الزبده ما تكونش مارغرين، تكون الزبده من النوع الممتازه باش تجيكم العجينه مزيانه. كنحكوها بحال ما هكا. بعد ما حكنا الزبده ديالنا دابا غنخلطو مزيان. نحركو حتى يتخلط داك المكونات مزيان. بعد ما حركنا العناصر ديالنا مزيان، شوف كي رجعت. طبعا نضيفو شويه ديال الملحه، ماشي شويه، نديروها الساشيه ديال الفاني، الساشيه ديال الفاني نخوها كامله. الخماره نحاولوا نديرو واحد نص فيها، واحد 4 ديال الغرام، نخلطو مزيان. دابا نضيفو الطحين ديالنا شويه بشويه، 350 غرام. نضيفو الطحين ديالنا شويه بشويه. بعد ما جمعنا العجينه ديالنا، دابا غنديرو السوق وندخلو للثلاجه، وندوزو العجينه ديال اللوز. غنوريكم عاوتاني الشكل ديالها كي داير. على ما درت واحد العجينه هادي هي. دابا ندوزو العجينه الكعبه ديالنا ديال اللوز. عندنا هنا سكر كلاصي مطحون مع مسكه حره، نديرو واحد المعلقه نص صغيره، غنضيف واحد معلقه ديال العسل، ندير واحد معلقه صغيره ديال الزبده،
غنحركو بعدا نخلطو مزيان. العجينه ديالنا خاصناش نكثروا لها الزبده، نضيفو شويه ديال المزهر، هاد المعلقه كبيره، صافي نخلطو مزيان. غنشوفو العجينه ديالنا بعد ما جمعنا الكعبه ديالنا. دابا غندوزو غنكوروها، غنكون عندنا الميزان، غنديرو 18 غرام ولا 17، المهم تكون كنستمرو هكا حتى كنكملو الكعبه ديالنا. بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا كورنا العقده، دابا نشكلو الغريبه ديالنا، نقطعو العجينه نديرو في الميزان، نعاود نعبرو 26 غرام ديال العجينه، نلويها غنديروها دير بحال ما هكا، غنشدو الكعبه ديالنا ندوروها نديروها هكا، نلويها مزيان. يكون عندنا النقاش الا عنده شي طابع يحطها ويطبعها، اللي بغى ينقشها نقشه. هو الشكل ديالها كي جا. نعاود لكم واحده اخرى، نشدو العجينه نديرو 26 غرام، نتكو عليها بحال ما هكا. العجينه راه ما كتلصق ما والو، نديرو وحده في وسطها بحال ما هكا ونجمعو هكا. صافي كنجمع العجينه صافي كدور بحال ما هكا، كنشدوها حتى النقاش هنا، كنبداو خمسة علاش كنديرو سكر كلاصي؟ باش ربما تمشي تساق لكم ملي كتكونوا كتنقشوا باش ما يلصقلكمش النقاش. بعد ما سالينا الحلوه ديالنا بالاشكال، دابا غندخلوها للفران ان شاء الله بحول الله. الفران يكون سخون مزيان وغنطفيوه من التحت، نخليوها من الفوق حتى تحمر، غادي نشعلو عليها من التحت. هذه هي الغريبه ديالنا من بعد ما خرجنا من الفران. هو الشكل ديالها كيصبح، دهنا بشويه ديال الكليكوز وشويه ديال العسل، درنا معلقه سخناهم مزيان دهناهم، ولحقاش الزواق كيبقى على حساب الاختيار. انا ضعت هذا الشكل هدايا، ثم يمكن تضعوا شكل واحد اخر. نتمنى اللي يعجبكم الفيديو وهاد الحلوه هادي، ديروا ابوني وشاركوا مع العائله ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.